عليكم ورحمة الله وبركاته. المحلل الجزائري المعروف بجدله الكبير علي بن شيخ، لاعب المنتخب الجزائري سابقا ومولودية الجزائر سابقا أيضا، ينصح عمورة ويقول له: لا تجري كل مرة تقع في يدك الكرة، مرر لأصدقائك. شاهد الفيديو واحكم على قرار بن شيخ. هذه ما مزيتوهاش هذه. لربما البديل توغاي يشارك بانتظام مع فريقه الترجي التونسي. حتى عمورة يشارك. عمورة كذلك، هو لو انه قلت لك pratiquement كاع تهضر لي على زوج يلعب حوالي 12 مباراة مع فريق ريال. والاخرين كاع راهم قويراوي او بن سبعيني. قويري راه titulaire، بن سبعيناوي او remplaçant هاد les matchs. قويري راهو يلعب، ماهوش يلعب. ايت نوري ربما يلعب مع فريقه ولفرهامبتون. oui de temps en temps زيد. نعم. pratiquement كاع. عطال كان يلعب وحبس درك. عطال خلينا عطال ما نهضروش معاه. pas mal de joueurs كاين اللي مبليسين وكاين اللي ما نقولوش ils ont perdu leur place، mais راهم يا remplaçants يا يدخلوا، فهمني؟ هنا كان هذه ça joue aussi pour le moral des joueurs، فهمني؟ سليماني هو يلعب، كان حابس شحال ومن بعد راح البرازيل. في البرازيل، والبرازيل هذيك la distance، انا نظن هذيك la blessure ممكن ب la distance، parce que يدير 3 ايام سيد قريب باش يلحق الطيارة، يا اخي فهمني؟ يا donc انا je pense que في هذه ما تخفى لهمش voir toutes ces choses-là، ولكن le football les buts ça se construit، l'animation تبدا من اللور ومن ال milieu terrain، هما اللي يانيميو. si on n'arrive pas à construire، c'est-à-dire نوليو نستناو كاش faute، كاش كدا كاش كدا. حبيت نقول كلمة كان على عموره. شوف، قال كلمة يزيد مقبله مليحة، قال لك ينجم ما تستناوش منه يعطي لك بزاف حوايج comme ينجم هكذا يزيد. قال لك عنده des ressources encore مازال. عنده، يعطيك الصحة. bien sûr. دوك نفهمك حاجه، عمورة ولا شفت كي دخل مع الاول à gauche قبل ما يتبليسا سليماني، كل ما يعطيو له بالون يحب يراوغ ويحب يبينيتري، صح ولا لا؟ هذيك غلطه، هذيك c'est une erreur اللي يديرها. ماشي chaque fois تروح انت تجيب البالون، لعب مع les milieux terrain، لعب مع latéral gauche. انت تحوس كيفاش تعطي البالون باش يعطيو لك في ال trou، خاطرش la force تاعك، النصيحة، la force تاعو راهي في la pénétration هذيك. انت ما تحوش انت اللي تروح بالبالون، تروح temps en temps ولا كلات tant mieux ولا ما كلات، mais بصح انت la force تاعك اطلق ال ballon و demander وين تروح. هو لازم له l'espace ويروح، خاطرش يجري والله يبارك عليه، لاباس عليه، donc يروح. donc خلي هاك تشوف هنايا l'a bien fait، رد روحو يتكى على الاخر وراح له ضرب، ça c'est bien. بصح هذيك chaque fois تحكمها في ال côté gauche، تحوس دير وكذا وكذا، ومازال عنده l'esprit اللي لازم ينحيها. une action كيما هادية راح لهم وحده باش يعطي لصحابه في زوج، حب هو يماركي. non، حنا نعرفوا الحمد لله راك تجي وتماركي les buts، حنا نعرفوك بلي راك porte-bonheur كيما يقولوا. بصح اللي كي تكون moment وين صحابك وحدهم، لازم ثلاث soit collectif، اعطي لصحابك يماركيو. هنايا في deux joueurs في une action هذه وحدهم ما داش، حب يماركيها. نعم، هذه لقطة أخرى. هذه. ناقله هذه. لعمورة، نعم، هذه. هذه شوف من اصحابه، شوف شوف، هاك تشوف زوج راهم يعيطوا عليه، حب ضربها انت في l'angle fermé، رجعها.